وفي تاريخنا القريب يعتبر انتفاضة الشيخ سعيد وانتفاضة الشيخ ديسم الأمثلة الساطعة على مثل هذه الانتفاضات التي لم تسفر عن النتيجة المرجوة، وإن شعبنا لم يترك وطنه فقط عرضة لهيمنة الأعداء، بل فقد عواطفه الوطنية ولغته وقلبه وذهنه أيضا، وإن القوى الحاكمة طبقت سياسة فوق تصل بأسوأ أشكالها ومن خلال دمجها بأساليب الحرب الخاصة بحق شعبنا، وقد تم إجبار شعبنا وفرض الموت الأبيض والذي تجسد ما يسمى بالإبادة القومية. إن هذا الانهيار التاريخي المنحدر نحو الهاوية توقف مع إعلان تأسيس بككة وبشكل رسمي في 27 تشرين الثاني من عام 1978. لقد تضيف طاقاتنا أكثر فأكثر مع مرور كل يوم إلى حرب وتأخذ مكانها ضمن هذا الحرب. بهذا الشكل تؤكد وحدة الوجود ووحدة القوى الإنسان الكردستاني مع إعلان البرلمان الكردستاني في المهجر وبناء التحالف الوطنية، فإن شعبنا يسير خطوة تلو الخطوة نحو السلطة. نحن نقدم تضحيات كبيرة لأننا نواجه قوات الجمهورية التركية الوحشية ومن خلفها